سلام كميت تصنحو تخطاتلتن فتوتن رارا ميديا وانا ون موياون ميزانا ونتحسوتا تزعلات حيزنا قريبنا لنا channelنا لايك شير سابسكرايب بمقبار استدرارا رايخونو إرترا كاب الزباوي ودب إيقاد أبال النتا كمز صحابت بوقعي أفليدا منستر قداتو تايت هاجر لومي أبزوت أو غازيتاو مقلتين اتودب زتو هابو حقاو حلاف نتا يفت زمان كبل وقيسلو إرترا كاب ودب كتسحب زوسنتهم وصانن وانا تحف إيقاد بوقعي أفليدا زلا خبل دما كاب أسمرا زوت مقلتي يتكس اتان نوح عمتات أبال النتا كاب إيقاد سحباز نبرات إرترا أب السنة إسرائيل سلستن تودب كم استملست زذكريو إرترا بسنة إسرائيل سلستن أبال النتاز حدثت له مهنيات اتودب كتجنن حلوف كيقاتات وكرم نزقرب له محت أنت إرترا إذنك هبيو كابزبل تسفى من بارون تزحزنجن إيقاد كابتسو حبو حلافنت بموتا ناقد داسنتون مزنتون أب حدا قام اتاوي قتلالو يبل اتي أب منقصاو مع خناستينات حجر بوانقوا إنجليزنيا زوت غازيت أو مجلس منستري إرترا أبش حن شعات ميتن تيسعان سلستن نابتو زبا ودب ستأمبرات إرترا أبكل تشحن شوعتن دمان هلاو وتاترات إثيوبيا أب سوماليا بمقواميا أبالنت هادس كيلا إذا حدش سقوم تمسحب أبالنت ون مس إثيوبيا نابدق سمت فنان آتيات اللوب زلت الوان تخون بوغان بيت صحفات إيقاد جن بزعب حدش وسان إرترا بوغعي زيتو حابة مجلس يلن وانا صحفنا يتودب صونا ورق نحقبيو منستر قداتو تا إثيوبيا زنبرا مخانون تفلت أب فلما ورح لكاتي إسرائيل سلستن دمام بريزيدنت إسحاق هاب نيروبي بزحبو غازيت أو مجلسي إرترا نابتو ودب كتملس مرح كينيا ويليام روتون زقربلو طلب بزعب حتو يلن يلاكبل كمستقبلو دحر مزرابيا أسمرا بوقعي أبال نتحديث هزلا زوبا موحد نزب الحساب نمبربار ناب إيقاد كتنبر ويدما كنملسي نازبلت بريزيدنت أمون كلتين هقرات زلو متحققاز بزي وهود زوبا كعوات زي خئلن شعو انت حبر حدش مهزو يلن داقماي مهزو ايكونن ان مهزو حدش نقر يلن زسر حقين زوبا ودب اللونا أزيو أقداس سلازغوانا دمان إيقاد مبربار بسم حزبتات قرن أفريكا نقبرو قديتان أيبل هابتن غازيت إنياتات زهابو مبرهون عخوما بزوزو بازولو خلو كنا رقاقت لكم ندلاد النقر إذا لنقر انتحلو دقيم كم تنايقر محزي أيكونن إلون تخون إذا حدش سقومتي دق سنايت قدم كوينولو إرترا أبشحن شعات متنتيس عن سلستان بوقعنات نتها دحرم أواجا بريزنت إساس نتي أب مقتع درك انورارن أسلام بطان تحات إروز نبرا ودب أب مبربار مسك قدما منستر إثيوبيا نفس هير ملسينا وبمتحبار عبي ترا كم زنبرو يقلت منقص إرترا بفلاي بريزنت إساس دبلوماساو زمدنا أب مبتاخ وخصو قوم تبنو موساد ربحاتات تحقر زهاسيو بزحت إرتراوان دبلوماسينياتات كوقسيو ترا يزلو أسمرا بتماساسا المهنيات كاب أفريقا وحبرة أبالنتاز حابتلو عمتات كم زنبران تتحبر قند بيت صحفتي قادا برس ختما جبوت خوينو أبت حقر زركبو أمباسادرات أبال حقراس قومقوم كوميتي حدا كاب أكالاتتي ودب مخانو دما فليتو زلو إرترا مس جبوت زلوا دبلوماساو زمدنا بسنكتي أب كلتش حن شمونتن استو العدبا وقونطين أب نبور زي تملسن تخون أب كلتش عصر شمونتن بمونقوينينات إثيوبيان سعود عرب نستوسدا نخلتين حقراتنا يمقراب تبقسونا يتعوتن مرحتي دبو بالسودان قدمي مرتام حقراتنا يمقراب تبقسون هيتعوتن مرحتي دبوب السودان قدمي مرصام ابسم معنا السلام قلتشنا 10 شمونتن ممحياشات مقبار ساكيبو مالو بريزيدنت دبوب السودان سالفا كير مايادوريت تصورو صحتي يابتا هاجر زغبر اخيبا بوليتيكيات دحر مكيادو تزاتيتين للموت مسرح مرصام يعنقف يوم نزبلو ابسم معنا السلام زنبرو دنقاقتات نمغيار كم تسمعوا نورز افريكا بوست حبيرو زلو زرزر نايت متعراي زاقيدكوات زي تغلصنعو تتكبر بمنستر فتحت هاجر تمرح كابالات بايتو سبمويا حقن تقامتن ودبات تواتت كوميتي قوي مادما سرحا مجمارا قد تفليدو تتبقسو سفيح بوليتيكا وكلنا زرقاقت مخانو بأونتا كوانتا تغلصم اب مقيار دنقاقتات كن منفس نايسم معنا السلام قلتشنا 10 شمونتن كيت أفأب بغندي تقانقاني سالفا كير زغنا ماشار الزمرحو تقامت زركبو جلتات دما كابتي مدب كيوغزو متحساسب قريبو زلو ممحدار بريزيدنت دونالد ترامب قبل على إميغريشن اتا هاجرت نوع سقومتي أبزوستل زلقوان كفل دحنات أمريكا زرزر أزيوم زخفو قابنياتات زيكاتات وطاز بلو ملك أسابات أو طيو توم زخفو قابنياتات زيكاتات وطاعتنياتات زتبحالو زمتقول حقرون بوقع خنقار كلهم أب استفلي قابنات تساتفون بزبل بإميغريشن أخررتي قمروخ ICE تتحيزوم زلو سدتنياتات يوم أتزرزر أب استفلالو جزاتات أمريكا زتأسرو شمونت إيتوبياوان دق تبعتيو عن تقول أنستيتي عسالات أسمات
ዝተፈጸሙ ገበናት መበቆል ግዛታት ዘጠቃልል ኮይኑ እቶም ኢትዮጵያውያን ብቅትለት ዘይሕጋዊ ምዝዋር ዕፃፋርስ ብረትን ዝምታን ካልኦት ገበናት ዝኽሰስሉ ምዃኑ ዝሕበር ዘሎ ሽም ካብቶም ሓደገኛታት ተባሂሎም ዝተለለዩ 9 ኢትዮጵያውያን ብዘይካ ሓደ ናይ ኩሎም ምስቲ ፈጺሞም ዝተባሃሉ ገበናት ናብ ህዝቢ ተዘርጊሑ ዘሎ እንትኸውን እዚኦም ድማ ሄኖክ ፍቃዱ፣ በረኸት መኮነን፣ ብሩኽ ታምራት፣ አዳም ዮሴፍ መስፍን፣ ሁሴን ከንጊቲ በየነን፣ ጳውሎስ ኪዳነ፣ ሳምሶም ኪዳነ፣ ቤዛ ከበደን ይርከብዎ። ኣኽረርቲ ሕጊ ገበናት ብምፍጻም ኣብ ኣሜሪካ ንኽስጎጉ ዝተኣሰሩን ዝተፈላለዩ ኣዝዮም ሓደገኛታት ዜጋታት ውፃእ ትኹረት ክግበረሎም ዝገበሩ ዝርዝር ገበናት እዮም ጠቂሶም። እዚኦም ድማ ዘቤታዊ ዓመፅ፣ ብተደጋጋሚ ሰኺርካ መኪና ምዝዋር፣ ምዝማትን ምጭዋይን ህፃናት፣ ምፍርራሕ ግብረ ሽበራ፣ ብብረት መጥቃዕቲ ምፍጻም፣ ዝተሰርቀ ንብረት ምቕባል፣ ትእዛዝ ቤት ፍርዲ ዘይምኽባር፣ ዘይሕጋዊ ዝውውር ሰባት እውን ይርከብዎ። ክፍሊ ድሕነት ኣሜሪካ ካብ መላእ ዓለም ዝተፈለየ ገበናት ዝፈጸሙ ኣዝዮም ሓደገኛታት ስደተኛታት ተባሂሎም ዝቁፀሩ ውልቀ ሰባት ዝርዝር ኣውፅኡ ዘሎ እንትኸውን እዚ ብሚኒስተር ድሕነት ሃገር ዝተዘርግሐ እንትኸውን ኣካል ናይቲ ኣብቲ ሃገር ኣብ ልዕሊ ዘይሕጋውያን ስደተኛታት ዝካየድ ዘሎ ሰፊሕ ስጉምቲ እውን እዩ። ቅድሚ 2 ሰሙን ሓደ ኣፍጋኒስታዊ ስደተኛ ዋሽንግተን ዲሲ ንክልተ ኣባላት ሃገራዊ ሓለዋ ኣሜሪካ ብጥይት ሃሪሙ ሓደ ሞይቱ ተኻልእ ድማ ብከቢድ ዝቆሰለ እንትኸውን ንዕኡ ስዒቡ ምምሕዳር ትራምፕ መስርሕ ዕቑባ ኣፍጋናውያን ዝርከብዎም ስደተኛታት ደው ክብል ብምግባር በዝሒ ዘይሕጋውያን ስደተኛታት ንምድራት ድማ ስጉምቲ እውን ይወስድ ኣሎ። ምምሕዳር ትራምፕ ሕጋዊ ሰነዳት ዘለዎም ዜጋታት ኤርትራን ሶማልያን ሓዊሱ ካብ 19 ሃገራት ዝመፁ ናይ መንበርን ናይ ስራሕ ምፍቃዶም ክግምግም ምዃኑ ኣፍሊጡ። ብተወሳኺ ካብ ኩለን ሃገራት ንዝቐርብ ሕጂ ዕቑባ ንዘይተወሰነ እዋን ደው ኣቢሉ እቲ ፕሬዚደንት ካብ ሃገራት ሳልሲ ዓለም ንዝመፁ ስደተኛታት ቋሚ እገዳ ክገብር መደብ ሒዙ ዘሎ። ብፍላይ ድማ ብዛዕባ ሶማልያውያን ስደተኛታት ዝሃቦ ዘረባ ኣብ ኣሜሪካ ክነብሩ ከም ዘይደልዩ ብምግላጽ ንሓንቲ ኣብ ሶማልያ ዝተወልደት ኣባል ኮንግረስ ኣሜሪካ ብምጽላሙ ፕሬዚደንት ፀረ ስደተኛታት እዩ ዝብል ክስታት ኣስዒቡ ዘሎ። ፕሬዚደንት ትራምፕ ዝሓለፈ ዓመት ጎስጓስ ዳግመ መረፃ ካብ ዝጅምራት ሒዙ ጽኑዕ ቁፅጥር ኢሚግሬሽን ክገብር ኣብ ታሪኽ ሃገር ዝዓበየ ወፍሪ ምስጓ ክካይድ ምዃኑ ተደጋጊሙ ይዛረበ። ናይ ዋይት ሃውስ ኣብ ዝተመላለሰላ መዓልቲ ድማ ነዚ ስጉምቲ ግብራዊ ክገብር ጀሚሩ ዘሎ። ካብ ኣሜሪካ ዘይሕጋውያን ስደተኛታት ምእሳር ምስጓግ ሓዊሱ ናይ ቪዛ መገሻ ገደብ ተግባራዊ ገይሩ ዘሎ። መንግስቲ ኣሜሪካ ፀጥታ ዱባት ብምሕያል ኣብ ውሽጢ ሃገር ሰፊሕ ፍተሻታት ብምክያድ ኣብ ልዕሊ ስደተኛታት ስጉምቲ ክወስድ ጸኒሑ ዘሎ። ብተወሳኺ ስደተኛታት ናብ ዓዶም ሳልሲ ሃገራት ብወታደራዊ ነፈርቲ ክስጎጉ ተራእዩ። ኣብ ጉንበት ኣማኻሪ ድሕነት ሃገር ስቲቨን ሚለር ምምሕዳር ትራምፕ ኣብ መዓልቲ 3000 ሰነዳት ዘይብሎም ስደተኛታት ንምእሳር መደብ ከም ዘለዎ እንተፍልጥ መረዳእታ ዩኒቨርሲቲ ሲራክስ ከም ዘመላኽቶ ድማ ክሳብ መፋርቕ ሕዳር ልዕሊ 65 ሰባት ኣኽበርቲ ሕጊ ኢሚግሬሽን ጉምሩክ ተኣሲሮም ካብ ዝነበሩ እውን ዝሕበር እዩ። ተኸታተልትን ፍተውትን ራራ ሚድያ ዋናውን ሞያውን ሚዛናዊ ትሕዝቶታት ዝዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ተመሊስና ብካልኦት ዋናው ሓበሬታታት ክንራኸብ ኢና። ቻናልና ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ብምግባር ሰድራራራ ይኹኑ።